السلام عليكم البنات، معكم نادو cuisine. جيت ندير معكم متوم، تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر. جبت الطنجره تاعي، درت فيها مغرفه تاع السمن، درت فيها الزيت وحبه بصل و8 سنينات تاع الثوم. المتوم يحب الثوم. les épices درت الملح، الفلفل الكحل والقزبر. حطيت les morceaux تاوعي تاع اللحم وحطيته فوق النار على نار قليله يتقلى. رحت ندير les boulettes تاعي، حطيت اللحم مرحي تاعي فيه نص حبه تاع بصل وزوج سنينات تاع الثوم، رشه تاع حشيش مقطفه ونص حبه تاع ولاد الدجاج. و les épices حطيت الملح والفلفل الكحل والكمون والقزبر. خلطته بالمغرفه مليح ومن بعد زدت عجنته بيدي باش ندخلو les épices فيه، ومن بعد زدت درتو des boulettes وحطيته de côté. ومن بعد جزت الطنجره تاعي ومرقتها وخليتها طيب على غردها. كي طاب لي اللحم ديالي زدت درت له الحميصه ودرت له les boulettes تاع la viande hachée وخليته يطيب في غردو. ومن بعد شوفوا كيفاش درتو في التبسي تاع التقديم. شوفوا كيفاش جاية البنات، جا الله يبارك طري ما شاء الله. شهيتكم في الجنة يا البنات، ماذا بكم تجربوه وتردوا لي رايكم في les commentaires وديروا لي j'aime و abonnez. باي باي.